هاي مرحبا، شلونكم؟ بس حبيت اوضح شي. اخر منشور نشرته لامام الحسين عليه السلام بانستغرام، وللي سبوني قالوا انت شيعية. انا مسلمة قبل كل شي، وانا مسيحية وصابئية وكردية وعربية وبكيفي. وانتم ما تعرفون انا شقد احب روحي وشقد معجبة بنفسي وثقتي عالية، ولا تهموني، كونوا على علم. وخاف قبل كنت اعبركم، هسه ولا تهموني. طبعا هذا الكلام موجه بس للتافهين اللي يسبوني دائما. وعلى فكرة للمضغوطين، اني ارقص واغني واضحك ومونسة نفسي ومونسة العالم، والحمد لله والشكر عندي صالوني ودا اشتغل. اللي ضاغط اكثر الناس واللي هم اكو بيهم قريبين مني، انه اني الطموح اللي اريده اوصل له ومونسة نفسي ومونسة العالم. ومرات أحب أضحك العالم، ولذلك أقول برياني ودولمة وما أعرف شنو، وإلا أنا أبد مو سمينة، أنا جسمي متروس وأنا معجبة بروحي. مضغوطين من الملكة، مضغوطين مني، بس والله لو أني مرور أغرم أبو أبوكم. ای بس که ناراحتم، دلم میخواد فوش بدم، ولی فهمیدم بیشعورها کجا بدم. أريد أفشر عليهم هذول اللي يدزوا الفشار والقل. عيب، خل ما أفشر.